سالو لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. من خلال الطلب ديال بزاف ديال الناس قالوا لي نشرح ليهم ليكونومي دو مارشي فينانسيير. غادي نبدا ليكم بلي زاكسيون، غادي نهضروا على لي زاكسيون هما الاولين. ابري عاد نرجع الاخر الفالور فيوتور فالور اكtualisé وداكشي اللي كيديروا معكم بروف في اول خطره، حيت داكشي كيكون في اول زعما في اول لي سيمين كيكون ساهل. نبداو بليكزارسيس ديال لي زاكسيون اللي هو شي شويه كيدوخ الناس، عاد ابري نمشيو داكشي اللي ساهل. نبداو على بركه الله. اول حاجه فينانس دو مارشي s'intéresse au marché financier, fonctionnement des marchés financiers, titres financiers. يعني بصيغه اخرى هذا المارشي فينانسي ولا فينانس دو مارشي كتهتم بالفينانسمون ديال داك المارشي والفونكسيونمون ديالو لي تيتر فينانسيير اكسيتيرا. اول حاجه نشوفوا كما قلت لكم لي زاكسيون. هاد لاكسيون خاصكم تعرفوا عليها انها عندها 3 فالور اللي كنحتاجوهم بزاف وكنحتاجوهم في هذاك ليكزارسيس اللي كيكون عندي ديال لي زاكسيون. لاكسيون ا 3 فالور. شنو هما هاد لي 3 فالور؟ فالور نومينال، فالور ديميسيون و الكور. لا فالور نومينال شنو هي الكابيتال على النومبر داكسيون. La valeur d'émission, il y a la valeur nominale plus le prime d'émission lors de l'émission des nouvelles actions. يعني ملي تكون عندي هاد لا فالور ديميسيون ملي تندير الاوغمونطاسيون دو كابيتال باغ نوفيل اكسيون، يعني ملي تنزيد الكابيتال ديالي بانني كنشري دي زاكسيون جداد كتكون عندي واحد لا فالور ديميسيون. وهاد لا فالور ديميسيون كيفاش كنلقاوها؟ كتكون عندي هي ايغال لا فالور نومينال بلس بريم ديميسيون. Le cours, c'est un prix de marché déterminé par la bourse. أنا هاد الكور ما كنحسبوش، كيكون عندي ديجا في لي انفورماسيون. وهاد الكور كيكون c'est un prix de marché، المارشي اللي كيعطي البري ديالو. دونك هنا دابا هضرت على لي 3 فالور ديال لي زاكسيون وقلت لكم من الاخر شنو هما لي 3 فالور اللي كنبقاو نخدموا بهم. نعاود لا فالور نومينال، لا فالور ديميسيون والكور. وهاد لي غلاسيون خاصكم تحفظوهم حيتاش هما اللي غادي نبداو نخدموا بهم داكشي اللي جاي. نكملوا. هاد لاكسيون ديالنا عرفناها انها عندها 3 فالور مزيان، مي هاد لاكسيون il peut avoir 2 droits. شكون هما هاد لي 2 droits اللي كيكون عند هاد لاكسيون هادي؟ droit d'attribution و droit de souscription كما كاين قدامكم. تقولوا لي شنو كتعنيو بكل وحده فيهم؟ هاد الشيء كنا قريناه ديجا في كونطا سوسيتي، droit d'attribution droit de souscription اللي باقي عاقلين عليهم، مي غادي نعاود نشرحهم. droit d'attribution c'est un droit donné gratuitement aux anciens actionnaires lors d'une augmentation de capital par incorporation de réserves selon leur part du capital. بمعنى اخر هاد droit d'attribution كيفاش كيكون عندي؟ انا ملي تندير l'augmentation de capital par incorporation de réserve، ملي تنأوغمونطي الكابيتال ديالي بالانكوربوراسيون دو ريزيرف، يعني تنأوغمونطي الكابيتال بهذوك لي ريزيرف اللي عندي. شكون هما لي ريزيرف اللي كيكون عندي؟ كما قرينا في كونطا سوسيتي، ريزيرف ليغال، ريزيرف فاكولتاتيف، ريزيرف ستاتوتير. هاد لي ريزيرف هادو كنقدروا واحد فيهم اوغمونطيو به الكابيتال ديالنا. داكوغ. دونك ملي كندير انا هاد لوبيراسيون ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال كتكون عندي خاصني نعطي واحد لي دروا الناس اللي قدام، هادوك لي زاكسيونير اللي كانوا عندي ديجا قدام، نعطيهم واحد الدروا اللي كيتسمى droit d'attribution. c'est un droit donné gratuitement aux actionnaires aux anciens actionnaires اللي هادوك لي زاكسيون اللي كانوا عندي قدام. الوقيته اللي كتكون عندي l'augmentation de capital par incorporation de réserve selon leur part du capital، على حساب البار دو كابيتال ديال هذاك لاكسيونير القديم اللي كان عندي كنعطيه ديك الدروا داتريبيسيون. كيفاش كنحسب هاد الدروا داتريبيسيون؟ il est égal كيكون عندي لو كور égal x fois droit d'attribution، ومن هاد الغلاسه نقدر نجبد droit d'attribution. شنو هي x؟ هي les anciennes actions على les nouvelles actions. les anciennes actions les nouvelles actions سوا كيكونوا عندي سوا انا كنحسبهم. من بعد نوريكم كيفاش نلقاو لي نوفيل، كيفاش نلقاو نجبدوا لي زاكسيون من كل حاجه. مي اللي خاصكم تعرفوا دابا شنو هو لا ريلاسيون ديال droit d'attribution، كيفاش نلقاوها؟ هو لو كور ايغال x fois droit d'attribution.
كيما قلت لكم اكس هي لي زانسيان اكسون على نوفيل اكسون. الكور ديجا كيكون عندي ديتيرميني با لو مارشي، يعني ديجا كيكون عندي في لي زانفورماسيون، و دروا داتريبيسيون هي اللي كنحتاجوها حنا وهي اللي كنقلبوا عليها. نهضروا على دابا الدروا الثاني اللي هو دروا دو سوسكريبسيون. دروا دو سوسكريبسيون وقتاش كيكون عندي ملي كندير اوغمونطاسيون دو كابيتال، مي هاد المره ماشي باغ انكوربوراسيون دو ريزيرف بحال هاد البلان هذا اللي درت لكم عليه، لا كنديرو الوقيته اللي كتكون عندي اوغمونطاسيون دو كابيتال باغ دي زاكسيون نوفيل. انا كنبغي اوغمونطي الكابيتال بزياده ديال هادوك لي زاكسيون، وملي كن اوغمونطي الكابيتال بهذيك الزياده ديال هادوك لي زاكسيون اللي عندنا، خاصني نعطي لهادوك الناس اللي جداد الحق انه اولا القدام انهم يشريو هادوك لي زاكسيون. C'est un droit permettant à un actionnaire de souscrire de nouvelles actions، يعني يكون عنده الحق انه يمتلك des actions nouvelles lors d'une augmentation de capital de manière prioritaire. انه هاد لو droit de souscription شنو يعني؟ انه ملي غادي ندير l'augmentation de capital par action nouvelle، يعني نزيد في الكابيتال ديالي par des nouvelles actions des actions جداد، كنعطي الحق كيكون عند الحق الناس اللي قدام اولا الناس الجداد انهم يكونوا يوليو بروبريتير ديال واحد لي زاكسيون نوفيل كيتسمى دروا دو سوسكريبسيون. وكيفاش شنو هي لا غالاسيون ديالو، كيفاش نلقاو هاد الدروا دو سوسكريبسيون؟ عن طريق هاد الغالاسيون هادي اللي هي لو كور ايغال لا فالور ديميسيون بلس اكس فوا دروا دو سوسكريبسيون. اكس كيما قلت لكم هو لي زانسيان اكسيون على لي نوفيل اكسيون، وبحال هكا نقدروا ومن هاد كيما قلت لكم قبل من هاد الغالاسيون نقدروا نجبدوا دروا دو سوسكريبسيون. لو كور ديجا كيكون عندي، لا فالور ديميسيون ديجا كتكون عندي، الاكس حنا كنحسبوها، ودروا دو سوسكريبسيون كنجبدوه ملي كيكون عندي هاد لي دوني كاملين قدامي وصافي كندير غير الماط وكنبقى دروا دو سوسكريبسيون. دابا بحال هكا غادي نكونوا سالينا نهضر على لي زاكسيون. عرفنا شنو هو المارشي، شنو هو الفينانسمون دو مارشي، شنو هو لي دو دروا ديال لي زاكسيون، دروا دو سوسكريبسيون، دروا داتريبيسيون، وشفنا لي 3 فالور ديال لاكسيون اللي هما مهمين، فالور نومينال، فالور ديميسيون و الكور. نجيو نعطيو حتى واحد لي زانفورماسيون اللي تقدروا تحتاجوهم، ماشي تقدروا غادي تحتاجوهم، بحال الكابيتال. كيفاش نلقاو الكابيتال؟ المهم هادشي راه ديجا متعلق بالكونطا سوسيتي. اللي باقي عاقل على الموديل ديال كونطا سوسيتي راه غادي يبان ليه غيشوف هادشي قدامو. راه ديجا في كونطا سوسيتي كنا كنهضروا على لوغمونطاسيون دو كابيتال باغ انكوربوراسيون دو ريزيرف، كنهضروا على لوغمونطاسيون دو كابيتال باغ اكسيون نوفيل، كنعرفوا كيفاش نلقاو الكابيتال ابري لوغمونطاسيون دو كابيتال، او كيفاش كنحسبوا الكابيتال بهاد الغلاسيون هادي اللي هي الكابيتال ايغال valeur nominale fois le nombre d'actions. La valeur nominale كتكون عندي في les informations كتكون عندي معطيه، nombre d'actions حتى هو كيكون معطي ولا حنا كنحسبوه. المهم راه سواء مهم هاد العلاقه كيكون عندي واحد اللي مجهول فيها، سواء يكون مجهول عندي الكابيتال وانا نلقاه من خلال فالور نومينال فوا لو نومبر داكسيون، سواء يكون عندي الكابيتال ويكون عندي لا فالور نومينال وانا نقلب على لي نومبر داكسيون. مهم هاد الغلاسيون اللي تري امبورطون خاصكم حتى هي تحفظوها مع لي زوطخ غلاسيون اللي عطيتكم دابا. ثاني انفورماسيون بلوتو اللي بغيتكم تعرفوها هي الريبور ا نوفو. الريبور ا نوفو سواء كان بوزيتيف سواء كان نيجاتيف. نشرح لكم شنو هو ريبور ا نوفو بالنسبه للناس اللي نساو على كونطا سوسيتي. ريبور ا نوفو هو gain الا كان بوزيتيف. دابا لو كا ديال الريبور ا نوفو كان عندكم في لي زانفورماسيون بوزيتيف، c'est un gain réalisé par l'entreprise dans l'exercice précédent. شنو هو اصلا ريبور ا نوفو؟ هو هذاك الربح اللي كيكون عندي في هذاك ليكزارسيس اللي قبل. كتكون عندي في لي زانفورماسيون كيعطيوني واحد الريبور ا نوفو، كنعرف بلي هذاك الريبور ا نوفو اللي عطاني راه ديال ليكزارسيس اللي قبل ديال العام اللي فات، ولا كان بوزيتيف راه كنعرف راسي راه سي ان غام بالنسبه ليا. اما لو كا ملي كيكون عندي في لي زانفورماسيون الريبور ا نوفو اللي هو كيعني ليا ديال العام اللي فات،
مي الا كان نيجاتيف كيعني ليا دي بيرت هاد المره ماشي كيعني ليا ديغا. دونك report à nouveau الا كان نيجاتيف راه كتعني ليا دي بيرت réalisées par l'entreprise dans l'exercice précédent. دونك si report à nouveau négatif شنو كيكون عندي الكابيتال après réduction égal capital moins report à nouveau. aussi report à nouveau positif شنو كيكون عندي capital après augmentation égal capital plus report à nouveau. الا كان عندي واحد الريبور انوفو ديال العام اللي فات الا كان بوزيتيف دونك الكابيتال جديد شنو يكون عندي انشد الكابيتال اللي عندي في داك ليكزارسيس. مثلا انا خدامه في ليكزارسيس ديال 2016 مزيان عندي فيه الكابيتال 1000 ها هو 1000. الا كان عندي الريبور انوفو ديال العام اللي فات نيجاتيف خاصني نشد هذيك 1000 ونقص منها داك الخساره اللي خسرت العام اللي فات نحيدها عليا. دونك غندير 1000 ناقص ديك الغوبور انوفو. هادشي اللي كتبت لكم هو الكابيتال ديال داك ليكزارسيس اللي كيكون عندك اللي خدام فيه نتا هاد العام كتنقص منه ديك الخساره اللي خسرتي العام اللي فات. نمشيو لو كا الا كان بوزيتيف شنو غنديرو غنشدو الكابيتال ابري اوغمونطاسيون داك اللي كان اللي عندي مثلا هو 1000 كابيتال ابري اوغمونطاسيون ايغال كابيتال هو داك الكابيتال اللي عندي غنزيد عليه الغوبور انوفو. شنو هو الغوبور انوفو الا كان بوزيتيف يعني نزيد عليه هذاك الربح اللي عندي. هادشي اللي تندير الا كانت خساره راه خاصني نقصها كانت ربح خاصني نزيدو. هادشي اللي تيعنيو بها غوبور انوفو. بحال هكا غادي نكونوا شرحنا عطيتكم كاع دوك لي زانفورماسيون اللي تحتاجوا بالنسبه ليكزارسيس ديال لي زاكسيون حيتاش كاينين بزاف ديال الناس كنعرفهم انهم ملي كيشوفوا اوغمونطاسيون دو كابيتال بار انكوربوراسيون دو ريزيرف ولا كيما نشوفوا دابا في لي زيكزامان كيسحب لهم راه كونطا سوسيتي وكيبقاو يمشيو كيقولوا لا راه ما فاهمينش حنا كونطا سوسيتي. راه كونطا سوسيتي مي ماشي بديك الخدمه ديالها اللي كنا كنخدموها في اسكات بلي زيكريتور كونطابل وداكشي. لا هنايا غير حساب دي كالكول دي غالاسيون خاصكم تعرفوهم خاصكم تحفظوهم باش تبقاو تخدموا بهم وصافي بواحد لا لوجيك اللي غادي نوريها لكم في فيديو جاي ان شاء الله. غادي نديروا اكزرسيس اللي نطبقوا فيه هاد لي غالاسيون هادو اللي دابا عطيتكم وغادي تشوفوا الاهميه ديالهم. On revoit à la prochaine vidéo, Inch'Allah.